السلام عليكم. فيديو متداول لضحية من ضحايا شركة للاستثمار في الذهب، وتم النصب عليه هو والعديد من المواطنين الجزائريين. شاهد الفيديو. Golden Way، انا مستثمر من ولاية خنشله. الشركة هذه نصبت علينا، جمدت لنا اموالنا، قالت لك السحوبات ما كانش، قالت لك الفوائد ما كانش. ناس اخرى تقول كان غير ترد لنا حتى 50% من راس مالنا. انا تبان لي خوتي ما حناش قاعدين نطلبوا عندها، حنا استثمرنا عندها بصفتها شركة تخدم في الذهب. حالت علينا، صبحت قدام حاجة ما هيش مستثمره في الذهب، مستثمره في امور اخرى، لا علينا. بقات حاجة واحدة اخرى خوتي، بالنسبة للمصفوفات، الناس اللي قاعد تخدم في المصفوفات راهي قاعد تجري تجيب ضحايا اكثر واكثر للشركة. اذا لاحظتوا من اللي غلقت الشركة لدرك، كي ديمارات في المصفوفات راهي ماشية كارثة، راهم يجيبوا في ضحايا جدد يوم بعد يوم، ساعة بعد ساعة، دقيقة بعد دقيقه، راهم يجيبوا في ضحايا جدد. يا خوتي حذاري وحذاري وحذاري من المصفوفه، خافوا ربي. انا مستثمر من ولاية خنشله، عندي فايت عام انا مع الشركة هذه، مستثمر في الشركة هذه. كما قالوا ناس كانت علموني، نعتوا لي كيف ندير، هاو كيف دير، هاو كيف دير. كنت نجبد l'euro نبيعو، كنت نجيب الدينار نشري l'euro. ناس اخرى قالت لي مستثمر عندك كفاية عام، اكثر من عام، قالت لي سماك تعرف القوانين تاع الشركة. نعرف القوانين تاع الشركة، على بالي كيف راهي تخدم الشركة، على بالي كيف كانت راهي تخدم الشركة. وانا عندي اكثر من عام انا في الشركة، عندي اكثر من عام انا في الشركة، عندي ناس دخلتهم معايا، ان شاء الله يشوفوا ال live هذا. شركة نصبت يا خاوتي، علاه نعاونوها حنا نزيدوا لها في المصفوفات؟ علاه نزيدوا لها في المصفوفات؟ علاه نزيدوا نعاونوها تزيد تنصب مرة واحدة اخرى؟ الناس اللي ماهيش مارقه المصفوفات، تدخل واحد يدخل تحته سته. بالنسبة للمصفوفات تاع 280، 280 في السبعة عندك 1960، من 1960 تعطيك حتى ل 420، وهي تدي اكثر من 1500 على ظهر الضحايا جدد اللي راك قاعد تجيبهم لها. حذاري حذاري. بقات في حاجة واحدة اخرى يا اخواني، انا تبان لي الشركة هذه جات تستثمر، تعطينا دراهمنا باش نستثمروا، ماهوش باش دير رايها علينا كيما راهي تحب. ناس جاهله ما تعرفش، ناس جاهله دارت معاها، ناس قارية وعمبالها واش كاين ودارت معاها. الناس اللي وصلهم الخبر باللي هو واش راح يصرى، هو واش راح يصرى، لازم نتحركوا، لازم نديروا له حل، لازم نجريو ونردوا ريصان اموالنا بهم بالفوائد. انا الناس اللي تقول لك رد راس مالي، ترد راس مالك معليش، الوقت هذا اللي كان محجوز عندها، الوقت اللي كان محجوز راس مالك عندها، ناس مدايره ب6 شهور، وصل جونفي جمدت 6 شهور، هو يستنى باش يرفد، باش يهز الفوائد الاستثمارية مع الشركة هذه. اذا الشركة ماهيش نصابه، شركة نصبت، que ce soit ترجع راس المال، que ce soit ترجع الفايده، نصبت نصبت. ناس ياسر مرضت في جرتها، ناس ياسر راي حاصله، وكاين ياسر ناس قاعدين يكوفريو. ونهضر beaucoup plus على جماعة كيما نقولوا حنا جماعة square électronique، جماعة اللي تتعامل بالعملة. انا تبان لي يا خوتي يخاف من النار غير اللي في كرشو تبن، اللي في كرشو ما عندهش تبن ما ظنيتش على واش قاعد يخاف. والسلام عليكم وربي يجيب الخير.